في حكايه الشو تاع اليوم خيرت لكم ديسير ان شاء الله يعجبكم. غادي نديرو شو وكراكلان سيترو مورينغي. هي فيها شويه اورغانيزاسيون، يعني كاين 4 تاع لي زيتاب ونزيدو لها من بعد الدريساج. مي صدقوني الوصفه بسيطه، تبعوني غادي تفهموا كلش وان شاء الله يبان لكم بلي كلشي واضح. 4 خطوات قلت لكم. الخطوه الاولى نوجدوا فيها الكراكلان. الخطوه الزوجه نوجدوا فيها لي شو، من بعد نديروا الكراكلان على لي شو باش يطيبوا. الخطوه الرابعه نديروا لا كريم والسيترون خفيفه وبنينه. والخطوه الاخيره نديروا فيها لا مورينغ ايطاليان. ومن بعد نفوتوا لاسامبلاج. نبداو على بركه الله نحضروا الكراكلان تاعنا. الكراكلان تاعنا اللي قلنا 40 غرام زبده، 50 غرام كاسوناد. الا ما عندكمش لا كاسوناد، كاسوناد هو هذا السكر البغان. الا ما عندكمش لا كاسوناد ديروا السكر الابيض. ونحتاج 50 غرام فرينه. نخلطهم ونخلطهم مليح. لاباط اللي تجيني غادي جو في ليتالي نفرشها بين 2 ورق بابي كيزون ونحطها في الثلاجه باش تبرد لي. نحط الزبده، نحط السكر. قلت لكم 40 غرام زبده، 40 غرام كاسوناد ولا السكر العادي، ونوزن 50 غرام فرينه. فوالا 50 غرام فرينه. نخلطهم. جو سابل بيان. نخلطهم مليح مليح. نعاودو 40 غرام زبده، 50 غرام سكر كاسوناد ولا السكر العادي، و50 غرام فرينه تكون مليحه. فوالا ما ياخذش مني وقت كتير. هايتي راه واجد. ناخذ لاباط اللي حضرتها اللي فيها السكر، الدهان، الزبده. كاين اللي عيط اسم الزبده نعيط لها الدهان، الزبده والفرينه. يجي في ليتالي اونتر جوست على 2 مورسو دو بابي. نحط لاباط اللي حضرتها ونورقها بين 2 ورق بابي دو كويسون على سمك 2 ملم. وكما قلت لكم نحطها في الثلاجه تشد روحها شويه باسكو سي سا كي فا كومبوزي لو كراكلان. الفايده تاع الكراكلان ان فيت كي نشوفوا الفرق اللي يعطيهولنا نولو نحطوه فوق لي شو، فوق لي زيكلير، باسكو سا ابورت فريمون ان كراكون. يولي ليكستيريور عندنا هذاك لو كراكون كروكون اي لانتيريور يكون مويلو يكون طري. هيا قصصتها رقيقه، نحطها في الثلاجه ونرجع. لاباط راها في الثلاجه تبرد. دروك نحضر لاباط شو. لاباط شو اللي يقلي فيها 125 غرام حليب، 125 غرام ماء، 100 غرام زبده، 175 غرام
فرينه، شويه سكر، شويه ملح، وثلاثه ولا اربع بيضات على حساب الفرينه تاعكم. نوري لكم كيش اللي تكون لاسبي تاعها وعلى حسب الحجم تاع البيض نتاعكم. كاين اللي يديروا لاباط غير بالماء، لاباط اشو غير بالماء، انا نحبها بالحليب، بالحليب والماء. بسم الله. هاد لاباط اشو تجي شابه بزاف. نحط الحليب، نحط الماء، نحط الزبده، اون بانسي سيل وشويه سكر. خليه يذوب لو طون، الوقت اللي انا نوزن فيه 175 غرام فرينه. الوقت اللي هذا يذوب لي، اللي الحليب الماء الزبده يذوبوا لي، كي يذوبوا ويحمى نقلع على كاسرول، نزيد لها لا فارين ضربه واحده، نخلط مليح مليح، نعاود نردها نشفها، ومن بعد نديرها في الباتور باش نزيد لها حبه بيض حبه بيض. نحي شويه، فوالا سي بارفي. 175 غرام فرينه. نستنى على الحليب، الماء والزبده يذوبوا ويحموا. لاباط تاعنا كي غادي ندربوها، غادي نزيدوا البيض ولاباط شو يعني ندربوها. غادي نستعمل لا فوي، ما نستعملش لو فوي، نستعمل لا فوي وندربوها وهي حاميه. يعني نزيدوا لها البيض وهي وهي حاميه. لقبل البيض il va subir une pré-cuisson، يعني غادي يطيب شويه بديك السخانه تاع لاباط شو و il va s'intégrer mieux que نخلوها تبرد ونزيدوا البيض. نجيب لافاي، درك الحليب راه سخن لي، فالخلطه اللي كانت عندي حليب ماء وزبده، نزيد دان سول كو الفرينه ونخلط. غادي تنشف لي كاع هذاك لو ليكيد، نعاود نردو 10-20 ثانيه باش نشفه مليح. راها ناشفه، نبدل لو فوي، نحط لا فوي. تقدروا ديروها مانيوالمون، ما تحتاجوش، مش بالضروره يكون عندكم روبو. فوالا نديرها في البول نتاع الغبو ونزيد لها البيض حبه في حبه. هي تطرب وانا نزيد في البيض وحده بوحده. كما قلت لكم هي عاده سخونه،
نحطها في لابوش ادوي اي جو لادريس ان شو. نفس الوصفه تنجموا تستعملوها بور لي زيكلير بيان سور. ولا farcez comme vous voulez. تعمروها بشي اللي حبيتو. نجيب لابوش ادوي ونعمرها. شفتوا رانا ديجا درنا ليتاب المرحله تاع الكراكلان. رانا في المرحله تاع الشو. الوقت اللي يعني جو لي دريسي لا باتا شو، نحمي الفرن تاعي 200 درجه مئويه. غادي نطيبها 10 دقائق. نجيب لا بلاك دو كويسون فيها لو بابي كويسون باش ما تتحركليش. دونك لصقت لو بابي كويسون. دونك نعمر لا بوش ادوي اي جو دريس لي شو. Voilà, je chasse l'air ونهودهم. ونجي نحط نوريكم هذا كيفاش بعد نكمل الاخرين. دروك جي دريسي لي شو، نجيب لي كراكلان اللي حطيتهم في الريفريجيراتور يبردوا. لو كراكلان راه بارد، يعني دروك نقدر نقصه بسهوله. راه عندي جو برون ان ديكوبوار. فوالا ديليكاتمون نرفدهم ونحطهم سور لي شو. لانتيغي يعني شو الهدف من نحطوا هاد الكراكلان؟ قلت لكم غادي يعطينا ديجا ان كروكون فريمون اكسبسيونيل. تاني فوزيت سور باللي نتوما متاكدين باللي كي يطيب لكم قطعها مليح، كي يطيب لكم ما غاديش يتحل، غادي يطلع دو فاسون اوموجين، غادي يجي خاوي لداخل وغادي يجي هذاك الكروكون من الفوق، يجي فريمون الشكل تاعه يجي رائع رائع. نروح معاه بشويه باسكو انا le craquelin il commence à revenir à température ambiante, c'est pas bien. نتوما الا ولا لكم كيما هكا حسيتوه بلي ماكش تقدروا ترفدوه الاخر، عاودوا ردوه في الكونجيلاتور 15 دقائق وتخرجوه. ديليكاتمون فريمون طلق روحها شويه، ماراش شاد روحها مليح. كيما قلت لكم كنت صرا لكم عاودوا ردوها بقات لي التاليه.
فوالا. نحطهم انا في الفور درجة حرارة 200 درجة مئوية يطيبوا 10 دقائق، ومن بعد نقص الفور 180 درجة مئوية، نخليهم 35 40 دقيقة. شوفوهم يطلعوا مليح مليح، يدوا كولور شابة، لون شباب دوغي. ومن بعد نخرجوهم نخلوهم يبردوا ونفوتوا نحضروا لا كريم وسيترون. فوالا. انا خليتهم حطيتهم في الفور. هادو نعاود نلمهم جليمي وفخي، ونعاود نكمل لا باتاشو اللي بقات لي من بعد. دروك نوريكم كيفاش نحضر لا كريم والسيترون. نحتاج لها ربعة حامض 4 ليمونات ابوبخي 150 مليلتر. نحتاج 3 بيضات، نحتاج 125 غرام سكر غادي نوزنها، نحتاج 100 غرام زبده، ونحتاج ورقتين جيلاتين. نجيب لو بان ماري، نجيب ما باغي نجيب اون كاسرول نعمرها ما، ونجي نحضر لا كريم وسيترون. دروك نوزن 150 غرام سكر، 150 مليلتر عصير ليمون، 150 غرام سكر، 3 بيضات غادي نخلطوهم مليح مليح، نطيبوهم بان ماري، سيدي نحركوهم، نخلوهم شغل بان ماري وحنا نحركو. وزنت 150 غرام سكر، نزيد لها 150 مليلتر عصير ليمون، ليكيفالون تاع 4 ليمونات ملاح. المرة عندي نزيد لها شويه باش يغلى لي بالخف، نزيد لها 3 بيضات ونحطها في البامار. نحط الباماري ونطيب لا كريم. بالخف نمشي نحط شويه ما هنا باش ندير بوغ امودير لا جيلاتين. فوالا. وانا عيني على لا كريم وسيترون. بنت هاد لا كريم لا يعلى عليها، حتى même pour garnir des tartelettes et des fonds de pâte sablée, de pâte sucrée. C'est super bon. بنينه بزاف بزاف. دونك عيني عليها وانا نخلط فيها. بلا لاستيش نسيت باش نقولها لكم. لاستيش اللي باش تعرفوا بها بلي لا كريم شو لا بات شو باردون اللي حضرتوها راها واجده. كي ديروا افيك لو دوا تاعكم بالصباع تاعكم تفوتوا عليها لو سيون اللي درتوه يتبلع. لا تقفل صافي دير كو لا بات راها مليحه. هذاك هو لو نومبر تاع البيض اللي تزيدوه لها. عيني دايما عليها. دروك فات 10 دقائق نمشي نقص الفوغ. لي شو بداو يطلعوا راهم بارفي، طلعوا بطريقه متجانسه. نقص لهم 180 درجه ونخليهم يكملوا يطلعوا. دركم غادي يزيد يديلكم 35 حتى 40 دقيقه. شوفوا على حسب الفوغ تاعكم الدرجه. انا 200 نهود 180. اذا الفوغ تاعكم يسخن بزاف بيان سور ادابتي لا تمبيراتور ان فونكسيون دو فوتر فوغ.
هذه المرحله تاخذ شويه وقت، اللي تقابلوها فوق النار pour que ça باش هذاك البيض ما يغرانول با، باش تجيكم une crème parfaite. فوالا لا كريم تاعي راها وجدت، شوفوا اللون تاعها كي تبدل. غادي نزيد لها لا جيلاتين نعصرها مليح من الماء. فوالا اوب، ونزيدها باش من بعد تشد روحها باش من بعد باش بيس غارنير لي شو اللي راهم يطيبوا. طفي على النار ونحطها في السلادي، نبردها بالفوي ومن بعد نزيد لها الدهان، الزبده باردون. كاين اللي شنو يعيطوا دهان، دونك نبردها. من بعد كي تبرد لي نزيد لها الزبده، و جو utiliser le mixeur plongeant باش pour avoir un crémeux, c'est-à-dire une vraie crème. يرد التكستشر تاعها خير. شوفي نحرك فيه، اخذ لي شويه وقت باش نبرده. كنت نجم نخليه يستنى شويه حتى يبرد على خاطره، دوك بردته بالفوي. كنتو قاعدين ديروه بالباتور كيما حبيتو، ولا قلت لكم خلوه على جنب، من بعد ولوه باش تزيدوا له الزبده. دروك انا راه برد لي، نزيد له الزبده شويه بشويه، راه هذا شويه دافي. دونك بهذيك السخانه شويه تاع الاخر غادي الزبده نحب السيترون بزاف وكاع لي روسيت اللي بسيترون باش شي برونيز. ان شاء الله تكونوا كيما انا، وان شاء الله تعجبكم هاد لا كريم وسيترون. كيما قلت لكم انا غادي ندير بها لي شو كراكلان تاعي مورانغي، مي فرانشمون غاردي هاد لا روسيت واستعملوها في صوالح اخرين. كاين اون استيس شابه الطون اللي ندخلها لي نحكيها لكم. ندير اون بات، لا بات سابلي اللي تحبوها ولا بات سكري، قطعوها avec un découpoir fleur باش تجيكم الشكل شباب. وجيبوا دي مولان موفين اللي فيه لي زامبرانت موفين، وقطعوا هذوك لي فورم حطوها لداخل، طيبوها تجيكم كوم اون فورم دو فلور. لو فون دو تارتليت تاعكم، لا كريم تاعكم كي تبرد لكم غارنيسي افيك، ديروا دي بتيت مورينغ صغار وحطوهم الفوق. سوبر بون، تري بريزونطابل. فوالا انا ديجا دخلت شو ما درتليش وقت بزاف، الوقت اللي رفد لي كي كنت نبرد فيها، سينو ما ترفدش وقت بزاف. انا نجيب لو ميكسور بلونجون باش نميكسيها. فرانشون غادي تعطيها ان اسبي فريمون كريمو، خير يعني سي اون تري بون استيس باش لاسبي يكون شباب. نجيب لا كريم اي جو ميكسي لا كريم او سيترون. فوالا كملتها، جو لي ميكسي. نحركها، هي دروك العاده ما شدتش روحها، غادي نخليها ترتاح. عاده شويه سايله بلا جيلاتين، غادي تشد روحها، غادي تجي غادي ندوقها. راه في خاطري ندوقها، راها تشهي. نجيب كبير ندوقها، يا سلام روعه. دروك غادي نوجد لا مورينغ تاعي، اخر خطوه برومي، ومن بعد كي نفوتوا للدريساج لا ديغوستاسيون تاع هاد لي شو اللي هايلين. غادي نديروا اون مورينغ الايطاليان. شنو نحتاج 3 بياض بيض، نحتاج 4 سنتيليتر ماء، ونحتاج 120 غرام سكر.
الفرق بين لا مورينغ فرونسيز ولا مورينغ الايطاليان. لا مورينغ فرونسيز نطلعوا البيض نزيدوا له السكر وهو يطلع. لا مورينغ الايطاليان نطلعوا البيض نديروا السكر نديروا ان سيرو في ان سيرو افيك بالسكر والماء كما قلت لكم دروك 120 غرام سكر نزيدوا لها 4 سنتيلتر ماء 40 ملي دو ولا 40 غرام ليكيفالون 40 غرام نخلوه يدوب يولي سيرو كي يوصل 120 درجه مئويه نحوه. الوقت اللي تكون فيه البلون دو يطلع انا نزيد داك السيرو على لي بور ونخلي الباتور يطلع لا مورينغ. قلت لكم 120 غرام سكر. في لاكاسرول نحط السكر 120 غرام نعاود نذكركم بها. نحط 40 غرام 40 مليلتر ولا 4 سنتيلتر ماء ونخليه يولي لي سيرو. نحط بياض البيض في البول ونبدي نطلعه لو طون لي السيرو راه يطيب. بياض البيض تاعي يطلع السيرو راه واجد. دروك غادي نزيد السيرو على حافه نبدي ندفك فيه على حافه البول تاعي باش يزيد غير بشويه ونروح شويه شويه والباتور راه غير يضرب. نشوف لا مورينغ تاعي راها واجده. شوفوا لو باك دوازو كي تكون لا مورينغ كي من هاك سي كو راها واجده. شوفوا معايا لو باك دوازو وجدنا لي شو تاعنا طابو خرجهم من الفور. لا كريم تاعنا بردت. لا مورينغ تاعنا راها واجده. نرجعوا فاصل ونشوفوا الدغيساج. ديسير تاعنا اليوم شو كراكلان avec la crème au citron meringuée. حضرنا لي شو كراكلان حضرنا لا كريم au citron حضرنا لا مورينغ الايطاليان. كيفاش كان باقي لنا غير لو دريساج. غادي نوريكم كيفاش جو في دريسي ان شو. نجيب لو كوتو ا بان. شوفوا لو شو تاعي غادي نحل لكم وحده. شوفوا كيفاش خاوي روعه روعه. هاد لاباتا شو تعطي لكم نتيجه ما تصوروهاش يعني احلى شو بالك كليتو في حياتكم. وهذاك لو كراكلا من الفوق المويلو من الداخل توب توب توب. دروك غادي نديروا المونتاج تاع واحد من لي شو. نقلع لو كوتو ابان نقلع جوست لو او تاع لو شو تاعي. شوفوا نعاود نشوفوا الخوال اللي فيه. عمرت دو بوشادوي وحده بلا كريم و سيترون اللي راح تحمق. ونزيد فوقها في لا دوزيام بوشادوي حطيت لا كريم لا مورينغ الايطاليان ونكملها. باقي لي رشه سكر ناعم على لو او تاع الكراكلان ونحطو من الفوق. شوفوا لي هاد الديسير شحال شباب.
لا باتاشو اللي خاويه وخفيفه، لو كراكلان اللي غادي يقرمش، لا كريم سيترون اونكتيوز سوبر بون، وهذيك لا مورينغ اللي تذوب في الفم. روعه روعه روعه، ان شاء الله تجربوه، ان شاء الله يعجبكم. كانت حكايتنا اليوم على الشوفلور وكملناها بديسير شو وسيترون اي لا كريم مورينغي. تتهناو بها. سلام.